يا الله، طقيت وحده. هاي على المباشر، هاي العيون المتابعين. يا الله، بسم الله. تعي تعي طلعي، تعي طلعي، تعي طلعي. لوتية صغيرة وتنام بالطين. اوه ماي جاد، والله زين بيها كضة، هاي كبيرة. يا الله، شوفوها، هاي العيون المتابعين. بس اشتراك ولايك بالقناة. وهاي العيون كم الشقرة، ولعيونك حمودي محمد السعدي. خلنا نفلتها وارجع. هسه رجعت نصبت من جديد، راح نشوف منو يسحب. هذا تو صدت بيه قبل شوي، هسه هم قاعد ينقر، بس شمرته نقر. شوف والله بلكت نفس السحبة. هسه حاليا صدت اثنين، خلنا نراويكم اياهن. حاليا صدت بهن اثنين، هاي وحدة بعد عدلات، هاي وحدة والثاني. ونشوف والله شنو الله يرزقنا بيه بعد. يا الله، هاي قاعد تسحب بس شوي شوي قاعد تسحب، مو قوة، بلكي تسحب وطق هذا الخيط، لكنها راح تسحب. يا الله، مو قلت لكم راح تسحب؟ والله صدق سحبت وجت. هاي هاي وهاي العيون المتابعين. شباب اشتراك ولايك الخاطر هاي الصيد جاي يصيد ونزلكم بالشمس ما حد يشترك. يا الله ما شاء الله. وهاي شوفوها، هاي الشقرة لعيون المتابعين. اشتراك ولايك، وان شاء الله راح اكمل، خليني اكمل لكم التصوير بعد. نصبت من جديد، هسه حصيلة مو للصيد، هاي صارت عدد 3، وننتظر ونشوف بالله بعد شنو راح نصيد. هاي بدت تنقر بالله، بلكي تسحب، هاي راح تسحب يمكن. يلا سحبي، يلا منو يسحب؟ راح اطقه. هاي هم سحبه. المشكلة ينقرن كلين سوا، ما تعرف منو تسحب، وانا بواحد جاي اصور، بس لو جاي واحد يصور. هاي الرابعة سحبي. ضغط على النص. إذا كملت راح أعطيك. رجعت هاي، رجعت مرة بس تسمت أطقها ما أعرفها. تو بسبب التصوير ما طقيته لأن قاعد أصور. هالفيديو طال عليكم، بس شنو أريد أنهي الفيديو بسمكة لازم رابعة. هسه بس 3 مثل ما وعدتكم أنهيكم فيديو بسمكة رابعة. هاي الرابعة أصغر من ذنيك الثلاث. وهذا صيد اليوم والأحلى متابعين. وهذا صيد اليوم. هاي قلت لكم الرابعة راح انهي بيها الفيديو صغير وانا طبعا. هاي وحدة وهاي الثانية وهاي الثالثة وهاي الرابعة. هسه راح نروح للبيت. bye bye شباب، اشتراك و like.